ذا الريفيز اسمه حسيني فاطمة أسل غانا قريب بزاف العسكر نغانا يقشي شي تريونو بايو عفوا بوضيب أقشي شي قيم شارع ديال تفتوسن كستة وحس تقريس كستة وحست 45 قمزوها داخل لابريغ السبيطري يون السبيطري موضن ويضبوكي قدي تروحون كنكا اسمه حسيني فاطمة هل ذكمام؟ نعم ذكمام؟ إجماع بوساد يوني ما بوساد درقاسي ومقران الوسيب وهو من سكن غمو إيه اسمي دي حضري يروح دبي واقيل اسمه إنك يروح دامير وش حق يروح داري مش من نظير بوي تصلم انت من دقيقيس بويا اسبال قيضة ذه قاس يرغالي ولا بريم انا بمد روح لي مجو هذا في الفرقة نكت مغارتي ومغارتي وسبال رافور بوي اسمه ذهبية سي احمد نثمن قلات ايه هكا في ذي مديرو حامي واقيل إنك يروح دامير نزري سيكرير الناس ندخل حين السكسو مع السكسو يقولناك تعاوني يسبغار ثيبو يبقى ذكير يروح ديتشان يبقى يطي مشوارين يسان تغمو يقاذي بريسين يقاذي ديروح يعني كذي برانيين أنا خدمة كيس مشوارين يماثل نقرأ لبريغ يماثل يدنكيس وظرنا لا مضيق أي معزوزينو إنك يروح داميروش الناس داميروش يقول نسينا إنك نغاس ناس نغاي يموت في الجزائر مع يمير جهدا عاد تبغى يكسير كل خفاقي بغي غاز المساء ناس كتير الشهر رمضان كي رقم خطية كيك موساميروش قدرار مبوس هذا خاصي موساميروش لن يرقزنا من تا صادرني يدوهير أيوه عطي الخدمة نلورا واسده الناس والله دي خذي هذا جا أكفتي ما يروحوا بايو عاقير تقريت النوفان تكسد وحدة تفتسر كسد وحدة يروح تسيخرف نثمن قلات يبتيتي السجناسين تعدين دي زمن كموشي ودوان زاليو تروح نيوث تايلت كنكة تمني فريس تذابويا الصادر دقشش لين قيمنا كين أقريت كسد وحدة تفتسين تجس قيمن أهبوها منو كنا يدحفوه سيريمير يملوها الصرفي فانتيضا ديكشن أحقصن الشيء فجنا الغاش يحمدو له فوق روميا وري فصل خماكة صح شما ذين بالزا دقيق أنا سبا ما درا يروح العسكر هذه يدي فوق ما نقمي يدي ذلمون ناس ما يروح العسكر تنسكطو فتروغا تسني مزوها دني بودام إيه نقرب ما كجرو خميلنا أتأكل في الماء يروح العسكر غادي أتنسكت طفت ترتعجر بالبوفين أتعجر نفس فهمن طرحان فهميسل أصحى تقريتيش إيه سبامي مليو هذا الندس مثل ديالا والله ضرب وياضي خلق مشياضي سمران لك أنا ورش القصد نروح نكذب ورقزي ونفرق في طيمة ما ناكل صعدنا في الليل فرنسا نكل خرطوم أحركية ديسمس أنا أحركية ديسمس سندرة بابا أحركي أبايو محمد اسم الدور ذوينا ذويني ياخذ من تلشان الله اسمه محمد اسم الدور يروحن 45 داخل لبريسي زي محمد السكرة نديو في ولن صراحة الصوري وخدمتي وقبل ديالي وس حشمنا رحت تساسو في الدار للجركة بعثت أدرحتني تسالون ديرو حراس كان نوز ديرو مصالحة كل شيء لازم إلا فرماز إلا السردين إلا تشكرتي ميغمان إلا السباش بومان أنيذا بصار زغاري بعد ذاكر أي بعد روح انتو مالين الناس أنيذا زغارة كيف قصدك الصدارك أزغار أنيذا أزغار أنيذا أزغار الوسيف سيو أزغار الوسيف هي مع زينو أكو فيلم دي حضر دي روح إلا كتقضى يملوها دي تروحون سبايضة الناس نكونون سبايرة صراحة القشة ديالي لا يون نبري غادي برا قالك يفكك ولا في الوالو
هذه قلبي قلب فلوس مشي خدمة جاني الراديو يمزوها وكنت صغيرة كيفاش مثلي أمانو في ذهننا العسكر كذا مشي خدمة دماغ سنة زراريني فلفل إلى الطغال كانون ونقص دخل دايرين 9 سفوناس الناس أقول لوفار الناس القشمين يتير غوم تينس قال كان بخو السنغالي ميرات السنسا قال كان بخ هكا في من ديك الشمال غايدة دبي عاقل إنك صغير صغيرة إنك فكر يمزوها الناس وصغار يمزوها روح قلبها في يمانك وين ديك الشمال ديك تسا ديك طويل واحد خام تخمن لك كي السينما أسباب وين ديك الشمال ديك تسا ديك فاضي عسكر نزل عسكر إنك شفت خماقة مشومية تفيدك كذا الدماغ دا حبوس الماء زمور خلماسة كالناس باقي الصراج يوسيين دي خدمك إنك شوف معاو زماننا هذيك الشمال زماننا هاكا في زيمي روحن سيدي بواديزن هاكا في زيمي روحن روح نديمزوها شمال ان الناس كل خاطر الناس هاتو لا تشترقوا ساقية الناس الراديو بوينت خلماسة كان داين نغني يتزين هاكا في زيمي يوان يوغاديت يعني كنت صغار الناس والهرد كانت تشد هاكا في زيمي تشم فاصني روخا ما قد ناس كشفت لنا دايمين كشفت انتين تسندي سايقين يتسوي صافي لك النهار سوتوا هاكا في المسجد ياسر كان يدي ميركا انا نتبغي نقرا انك تلقى يصير انت كيف انت انك تلقى فين كلين فرحيين كلام الكاظم الناس تدي كان في فرنسا مثلا غوم الكاظم انا الكاظم لساني ترى انت لا الكاظم تبدا حسيني الكاظم انت افكار تصايا كيف تكا ما راح ادخل مارك وغاض هذا سوبر ماركت داخل سيدك ما كان يدنا ديسان كان يد الخلاص تخلصها سمجان خلاص الله يبارك الله يبارك لا انا عارف سامع روين أكوش أشرار صار سنة ورش سنة الله يبارك إبل سقر ريسك ضايع ونوقي سانا كربون بلا كده لاقي أسكن الندو بيان نعم أفتحتي مزول الناس راح المدير راح عندها قلبي تريد ما تشغل الدين أحقم السنة بعدنا في السرادي في كثية الثمار ورسنت هذا يا أقشش نبقى تيمري مزول مضغن وكوسني كوميرسي السجناسين كونوا يتشاغك السوم حرير ناسي ونا يروح تقولوا يبون انك ناصر تخرج زادي انك هو انك تخرج انك تخرج والله ما سمعت سباك وين اكني روح دريا غير فرمي من 3 سنين لقمت سؤال ازقراهم تشكي واحد العسكر غير اظن ضلقات تشكي في باغروم وهم الكلمات مكثير للجزائر والله العظيم من وين ترث يضص يونك ما وسا كبسط إنك كيف الميكرا يروح إنك مقاوى على خير وكما وريد ويدوري لك وريد سعيد دير يوري سعيد لأن تواق ما عندنا البيت شنت قدر لا أنا ورا يدي